مازال بكري لا محالة باش نحضر روحي، اما قلت خليني au moins نبدا نمكج، نبدا بالمحاولات الفاشلة بتاعي بالمكياج. et voilà، شنو باش نعمل؟ اول شيء باش نبداو بالعينين قبل كل شيء. خلينا نبداو بالعينين، نشوفوا وين باش تراسي معايا. باهي، انا باش نلبس حاجه، معرفش حسيلو، هاني ليا نخمم باش نلبس، مش عارفه. حتى نعمل حاجة تبدا كلاسيك و nude باش تويتي كل شيء. ونبداو. غلطتي شبيني، عندي مده ما حليتهمش هذوما، donc نسيت عنديش ما عنديش. ايوه، هذا المجهود اللي نجمت نوصل له بتاع العينين. عملت ماسكارا وعملت شوية fard à paupières. الحقيقة ما نجمتش نعمل اسمه شو يقولوا cils ولا faux cils، ما نجمتش. تسمعوا فيها، تسمعوا في فيفو فاش يعمل؟ ها شدت لي حكة المكياج، تك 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 تك. ايش تعمل؟ Yes، تعمل عندي yes يا ماما. كوت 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 قلب كوت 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 كوت. يا فرحان، اسم الله على والدي، اسم الله على والدي. تفرج في ماما بكري يثبت فيه، يقولك شو تعمل هذا، يتخلص تنحي وتعاود تقد، واش ليا تعمل بالضبط. حسيلو يلا ما تحبك تنساني تنساني. لا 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 لا. finalement هذا اللي نجمت نعمله في حياتي. والله ça va، ça va. كملت الميك اب نتاعي، ما نجمتش نصور لكم الحقيقة كل شيء بال détail خاطرني داخله بعضي، ما فهمتش بين كوت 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 كوت. سمعتوها الكوت كوت كوت اللي بس هكا تعلمها لي، كوت كوت كوت.